القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض بصير الحكم اللطيف الخبير العلي العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين المليء الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الماجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الظالم المتعال البر التواب المنتقم العفو مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط والجامع الغني المغني المالي نافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور ليس كمثله شيء السميع البصير